الحيد المرجاني هو نظام بيئي تحت مائي جميل كيدعم 25% من جميع أنواع المخلوقات البحرية المعروفة من حيث إيجاد المأكل والمسكن. الشعاب المرجانية كتحمي السواحل من العواصف والتعرية، وكتوفر فرص عمل في الصيد والسياحة، وكتعد مصدر أكل وأدوية جديدة. نصف مليار إنسان كيعتمد عليها من حيث الدخل والمأكل. الشعاب المرجانية كتواجد منذ ملايين السنين، لكن خلال 50 عام ماضية عرفت دمار هائل، والسبب هو إحنا الإنسان. من أكبر التهديدات للمحيط هو البلاستيك. 8 مليون طن من البلاستيك كترمى في المحيط كل عام، وكتبقى في الطبيعة للأبد. كتكسر لقطع صغيرة لكنها عمرها ما كتحلل، وكتقتل العديد من الكائنات الحية. هاد القطعة الصغيرة د البلاستيك خدات مني 30 دقيقة باش نحيدها. من حسن حظي قدرت ننقذ هاد قطعة المرجان من الموت، ورجعت مأوى للأسماك مرة أخرى. ولكن حتى ملي كنتخلصوا منها في المكان المناسب كترجع للمحيط. حتى الآن فقط 9% من البلاستيك اللي تستخدم في 60 عام الماضية تم التدوير ديالو، الباقي مازال في الطبيعة، وحنا الإنسان كنغرقوا في القمامة ديالنا. خاصنا نتخذوا إجراءات اليوم باش ننقذوا نفوسنا وننقذوا الكوكب ديالنا. شخصيا بديت كنبدل كثير من العادات ديالي، بدلت قنينات الشامبو البلاستيكيه بالشامبو الصلب، كنستخدم قرعه ديال الماء صالحه لاعاده الاستعمال اللي عندي اكثر من عامين في عوض قرعه ديال البلاستيك. للتسوق كنخدم بصاك منتوب صالح لاعاده الاستخدام وصديق للبيئه عوض من البلاستيك.
انا متاكده ان اي واحد يمكن له يحدث فرق كبير ايجابي على البيئه ديالنا.